هنعمل دلوقتي كنافه وبرده اميره اللي هتعملها. المكونات انا جايه ضيفه مش عارفه مستغلين. لازم استغلك. المكونات كنافه، لبن، دي مهلبيه جاهزه، قشطه، نشا، ميه ورد، وسمنه او الماده الدهنيه اللي هتستعملوها. سمنه او زبده مفيش مشكله، وممكن كمان معاهم شويه زيت. تمام. مش هيجرى حاجه، بس يكون زيت ملوش طعم. يعني مش زيت زيتون، مش زيت كده، زيت ذره ملوش طعم. تمام. وبعدين عندنا بقى احنا مجهزين واحده عشان نقدمها مع بعض، ويلا بينا. طيب اديني بقى الفرشه دي. أعمل بقى. انت هتعملي بقى اعملي مهلبيه وانت تعمل وانا هعمل الكنافه. انا هوسع دي كده عشان بس حضرتك تبقوا شايفين. انا هاخدها بقى. صح. بيعجزني. عشان نعمل المهلبيه احسن حاجه ليها ان احنا نشتغل بره النار الاول. اوكي، فهنحط لكل كوبايه من اللبن معلقه من النشا، وهنا في سمنه. سمنه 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 عشان الكنافه. انا اللي بعمله دلوقتي بدهن الصينيه شويه من الايه، من السمنه. على فكره السمنه كل ما تكون في درجه حراره الغرفه كل ما تديكوا نتيجه احسن مع الكنافه، ما تكونش سايحه ميه. والله يا اميره انا ما باكلش حلويات. انا متخصصه الكنافه اصلا، انا ما باكلش حلويات. طب بالمناسبه دي بقى قول لي احسن اكله او احلى اكله او اشهر اكله طنط بتعملها. امي ملوخيه وبط. يعني يعني بص اقول لحضراتكم حاجه، هو كل حد مقتنع ان مامته احسن واحده، وهو ده فعلا حقيقي، لان هي اكتر واحده بتحبك او بتحبك، فهي بتعمل الاكل بحب جدا جدا لا جدا. والواحد بيبقى خلاص اخد على الطعم ده ان هو ده طعم ولو الدفى والحنيه. والبتاع. ولو كلت في حته تانية بره دايما هتقارنه باكل الام، وهيبقى احلى اكل ماما دايما. طبعا انا هحط الاول طبقه واحده كده. يبقى احنا حطينا الاول السمنه، وبعدين حطينا كنافه وشويه سمنه، شويه سمنه وهنا كده معاها. في اللبن ومعاه النشا على البارد، وبعدين رفعته على النار. اول بقى ما ارفعه على النار هديله يا اما معلقه سكر يا اما معلقه شربات، معلقه واحده بس. انا مش عايزاه مسكر، بس في نفس الوقت الكنافه المسكره دي بقى. ايوه بس برده لو عادب قوي ما بيبقاش طعمها حلو، ما بيبقاش مظبوط. اوكي، فهناخد بقى من هنا من البارد نحطه وما نوصلش للاطراف عشان ما تتلسعش مننا. عشان مظبوط مظبوط. وهنا اول ما تتقل معايا هقوم منزله لها النكهه اللي احنا عايزينها. هنا ميه الورد ومعلقه من القشطه البلدي بس كده خلاص، وارفع من على النار. بصوا بقى القوام اهو، شايفينه؟ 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 اوكي. بس خلاص حضراتكم بقى ما تلاقوش من الكلكعه دي، لما هتسخن في الفرن ده كله هيتفرد. بس المهم ان ايه، زي ما اميره قالت ما نوصلهاش للحروف علشان ما تتحرقش، وبتعمل ريحه بقى مش كويسه خالص، بتعمل ريحه السكر. وبتبقى فيها طعم شياط كده، بتبقى اتحرقت. فمش انا هخليها كده، وبعدين هزود الايه. ايوه كنافه. بنزود بقى من الاطراف الاول عشان نقفل على القشطه جوه عشان ما تجريش. ايوه نحبسها. طبعا معلش الهواء هنا بيطير الحاجات، ما تاخدوش في بالكم. وهو مطبخ كده يعني، هو تنظيفه كده بعد الشغل وخلاص. حلو قوي. غطيها وندوس كده. بما ان هشام ايديه مش هتكون نظيفه، فانا هعمل ايه بقى؟ هجيب طبق مدور واحطه على الكنافه كده، هيبقى لي ايه الاول، نحط الشربات. ماشي، شربات تقيل بارد على كنافه سخنه. شايفين جمال اهو، اخدت الشربات بتاعها. هقوم قافله كده وسايبه هلال هنا. خد بالك. ايوه حاجات الحلواني. خد بالك حركه كده، قال يعني حركه، والكنافه دخلت الفرن. انا بس عايزك ايوه عشان السخن ده. خافش نظبط كده الاطراف بتاعتنا وبس. شفت ده ايه الشياكه دي في اللذاذه.